هلا ام ناي. هلا حمودي. شلونك؟ حياك الله، احلى من أخبارك؟ ينور بيتي. انت نورتي بغداد. هذه العزيمة يعني قليله بحقك، انت يراد لك هيك ذبايح من هنا لاخر الشارع. عيوني انت، بالعكس انا هذا اعتبره بيتي. حمودي غالي طبعا بيتك. عيوني انت، والله تسلمين. والعين نورت. شو رايك بالورده وترتيباتهم؟ ما استغني عنهم. تخيل يعني كل الاشياء اللي يجيبوها fresh، حتى المعازيم اللي عندي يقولوا لي بعد مرة جيبي منه اسواق الورده. صدق والله؟ والله. انا اليوم راح اجرب، بس هو جرب كترتيب تسوي لحد الان. وياك، ها؟ انا على فكرة مالك صديقي صار له 10 سنوات تقريبا. إيه، مالك يعني انت من مصلاوي. اهل الموصل. يعني مالك مصلاوي، ولكم ان تتخيلوا الاكل. بعد هو الاكل يم الموصل، صحيح. يجنن. عيوني. number 1. اي والله عاشت وطبعا إيدك. شهد يعني احنا دائما من نطلع بمطعم او إيه. مكان إيه. نكون متقيدين، يعني هنا من نجي نلتم فعلا نصير لمه حلوة. اي free. فاعتزلنا المطاعم. عاشت ايدك ملوك يا حبيبي.